مرحبا بكم الناس كلها كي، ان شاء الله الناس كلها كي تكونوا بخير، ان شاء الله جوكم احلى جو كالعادة. معكم اخوكم جبا، مش في reaction فيديو جديد، لكن في حاجة ممكن تفيدك خير من reaction، ممكن تفيدك من الفيديوهات اللي احنا نقدموا فيها. جبت لكم الاجر، نتصور جبت لكم الاجر ليديكم، جبت لكم اعز حاجة تعملها ممكن في حياتك، ممكن سبحان الله في اللحظة دي تختم بها حياتك، الاجر والثواب، ممكن انك انت تنقذ بها برشا ناس، ممكن انت ترسم بها البسمة. جبت لكم اجمل عمل تنجم تعطيه هو الصدقة، صدقه لاخوك مسلم. يا اخويا تنجم انك انت تو في اللحظة دي تربح اكبر اجر، ممكن تربح اكبر اجر يتكتب عند ربي، ممكن ينقذك الاجر هذا من برشا بلاء، ينقذك الاجر هذا من برشا مصايب كانت باش تصيبك، ويعطيك يحقق لك ربي برشا اماني كنت تتمناها، ان انت قلبك صافي وقادر انك انت تعطي، وقادر انك انت في قلبك كما يقول ربي وعلى نياتكم ترزقون. اخواني اخواتي، جبالكم ان اليوتيوبر ابو فله منظم حمله اجمل شتاء في العالم. الحملة هذه لها تو نهار او تنجم تقول اقل من نهار من بدات الحملة هذه. الحملة هذه عنده هدف انه هو يجمل اكثر من 10 مليون دولار. 10 مليون دولار يا خويا مش حاجة صعيبة ياسر، كان الناس كلها كي نوقفوا ايد واحدة، كل انسان ينجم يدعم باللي هو اللي يقدر عليه، كل انسان بالطريقة بتاعته هو. نجم احنا عملنا فيديو، نجم الاخر يعمل partage، نجم الاخر يمشي يتفرج على الفيديو هذايا ويمشي يدعم بالفلوس، تكون انت سبب في الحاجة هذه. نجموا الناس كلها كي نوقفوا ايد واحدة وندعم الحملة هذه. اكيد الناس كلها كي تحب تعمل الخير، لكن مش لاقي الطريق وين تمشي وين تحب تعمل الخير. احنا اليوم نقدموا لها الفيديو هذايا ونقدموا الفكرة هذه ونقدموا الدعم هذايا لليوتيوبر ابو فله، نقدموا مش انه هو يستحق ان احنا باش ندعموه، لكن ان احنا حاجة دي نعملوا فيها الربي، احنا ندلوا في الناس للحاجة هذه، للطريق اللي هو لازم يكون. اخواني اخواتي، اللي قادر باش يمشي يدعم ينجم يدخل الرابط تو نسيبه لكم في الوصف في الفيديو، يدخل لصفحة أبو فلة ينجم يدعم بالمبلغ اللي ينجم عليه، 10 دولار 5 دولار. صحيح ممكن حاجة مش حاجة صعيبة عليكم 5 دولار أو 10 دولار، فما ناس ما عندهاش نجم تعمل partage للفيديو، نجم تدعم باللي تقدر عليه. يا إخواني، الدال على الخير كفاعله، الدال على الخير كفاعله. والله تمنيت أني كشخصي تمنيت أن القناة متاعتنا مفعلة، وفي اللحظة هذه أن المبلغ الموجود في القناة نجم ندعم به الحملة هذه. الله غالب القناة نتاعتنا مازالت جديدة، وإن شاء الله اللي قادر باش يدعم بالمقدور نتاعه وبالفكرة نتاعته وبالطريقة نتاعته يعمل اللي هو يرضي ربي، وعلى نيته كل واحد يرزق ربي. وإن شاء الله إن شاء الله يا ربي إن شاء الله نمشوا في نفس الطريق اللي هو مشي فيه هو. إخواني ما تنساش الدال على الخير كفاعله، كانك مش منجم الدعم تنجم تعمل partage للفيديو، تعمل j'aime للفيديو حتى يطلع الفيديو في الصفحة الأولى لليوتيوب. وعلاش ليه نجم نكونوا احنا سبب باش نغيروا حياة 100,000 أسرة، بالك احنا نكونوا سبب في فرحة شخص واحد، احنا نجروا على سبب، نجروا على فرحة شخص واحد. ممكن من اللي يتفرجوا في الفيديو هذايا يمشي واحد باش يتبرع، اكيد باش يكون صدق علينا الناس الكلاكية، اكيد يكون صدق على اي انسان باش يعمل partage ويتفرج عليه شخص اخر ويمشي يدعم، ممكن يكون صدق عليه. يا خويا الدال على الخير كفاعله، دمتم في امان الله، ودمتم في عمل الخير، ودمتم في الرحمة، ودمتم في المحبة، ودمتم في التآخي، دمتم في امان الله الناس الكل.